ماهر تكلم عن تكلم لي ماهر دابا حنايا في الكار. حنا قربنا للبير الجديد ان شاء الله، كاين غادي يوقف فيه. ايوا خليكم معايا ان شاء الله ماهر حتى نوصلوا ان شاء الله على خير. ماهر لا كيشرب شديه فتيحة شديري لا خويا شنو طيحتي النصف على ايوا ضروري قالت اختي كتخشي في وجهك ضروري اسمعي جاك الجوع. كلشي صافي ديال الجوع واحد ما كليناش قدرناش ناكلو. ايوا نهضر انت كون غادي مسافرتي الشاي تشد الطريقه تتحمس. ايوا واش غندير كي جاتك اجواء الطبيعه زوينه هنا، الطريق وداك الشيء مناظر زوينه. انتي بعدا خمرتي هي مخضره انتي نعستي بعدا. انا كاع ما نعست بعد من السكري بقيتي- فيقه بقيتي سهرانه. دابا عاد وصلت تصيبي لنا بسطيله. ان شاء الله وزعما راه فينا الجوع خصنا نمشيو ناكلوها. أميمة عولنا على بكري. وصلوا على خير بعدا هذاك الشيء اللي كاين وصلوا بعدا على خير. هذاك الساعة طلعت نشوفوا بسطيله لا بسطيلة الدوموند بسطيلة. حتى شوفها كي توصل بعدا لا دايرين لنا الدوموند هاد الناس اللي غاديين عندهم وحنايا صراحة كتعجبنا بسطيلة ديالتها، كتجي واعرة زوينة ياك أميمة كي كتجيك بسطيلة ديال فتح. ايوا صراحة حنا من المعجبين ديالها. ماشي المذاق صراحة فيها روعة. البسطيله اللي واعره ولا مولاتها اللي واعره يديك ايوا تبارك الله لك. ان شاء الله ونخليو خديجة هذا اللي بغيت نقول لك فتيحة قلت لك خديجة. غنبدل لك سمية ما نعرف ما تنعرف حتى شي وحدة خديجة. كنعرف واحد سيدة صاحبتي قديمة سميتها خديجة. عاد تلاقى معاها ان شاء الله ان شاء الله. يلا نخليوها مسكينة كتاكل كرواسة وكتفرتت ليها. خليكم معنا انتم معنا ان شاء الله. درناها غنشاركوها نخليك مع الكبير كنرجعوا ضروري تشاهدي المشاهدين ديالك. حنا راه تخنقنا في هاد الاجواء ديال الكوفيد وداك الشيء، وقلنا نمشي نبدلو شويه الجو. والله الا تخنقنا واحد الخنقه صعيبه بزاف وحق الله. ايوا والحمد لله نمشيو نشوفوا الطبيعه تنتوما نوريكم معنا الطبيعه كيف دايره. شو عدد الناس نسابنا الله يعمرها دار تكبروا بينا كيتهلاو فينا. ايوا نتوما معنا نشاهدوا معكم كاع جميع اللقطات ان شاء الله زوينين وخايبين وكل شيء ان شاء الله. يلا هانتوما معنا ان شاء الله. يلا كلوا بصحه وراحه. السيده جالسه كنصور فيها كلت كاع كرواسه خلاتني بلاش. قالك داير خير ما يطرح بس. السيده عرقتها جالسه كنصور فيها من قلت لها اري قالت لي ما بقاش. يلا انت تشوفي معاه بقى داك شويه كملتي خليتيني الجوع قبل بالموجود شبعتي كريشتك وعاد نقول انا قبل. ايوا لا بصحه والراحه نحكوها تمشيو حتى نوصلوا عند الناس. قالوا لي كيبقى غير حقك هنايا نسحب غير حقك ما نسحبش حقها باقي. لا صراحه انا كلينا شويه ولكن بغينا الزياده. ايوا عرفتي بعدا كليتي بينا احنا في محطه. ماشي قالوا لي باقي غير حقك اللي قيسو كليتو. ايوا واش غنديروا معاها هي خلاتني الجوع. كنا نقابلو نصوروها كلات كلشي. يلا باي. حنا وصلنا فتيحة دابا. فين وصلنا؟ الزاويه
هذه الزاوية، صافي الزاوية سيدي بالنور، الزاوية سيدي بالنور. هانتوما كما كتشوفوا هنايا الزاوية، هنا فين تيحبس الكار تيهبط الناس. كاين هنا بلاصة الماكلة، بلاصة الشوا، بلاصة الطواجن. المناظر هنا زوينة تبارك الله. كيفك ابو شعيب؟ كما تشوفوا يلا حنا وصلنا دابا تعرضت لنا الكار. ماهر شكون هو هذا؟ ماهر شكون هو هذا؟ شعيب. كما تشوفوا يلا وصلنا دابا في الكات ابو شعيب. ها وابو شعيب في الكات هي كروسه تعرف تعرضوا لنا بالكروسه باش نمشيو نهزوا الباكاج ديالنا. هاني ابو شعيب دار الصحه لاباس عليك؟ الحمد لله. ايوا انتم معنا خليكم معنا نهزوا الباكاج ديالنا ونزيدوا. جريتي باليسك. يلا خليكم. تركبي في كات ضروري. اجي شدي اجي ماهر اجي. ارى انا شدك ارى. لا تدير هادي ديرها بظهرك. سير معاك. هو ماهر تا هو راه هز المحفظه ديالو. ياك ماهر المحفظه ديالك. ماهر في الغادي ماهر. لا راكم في الكروسه. يلا زيد يلا خليكم معايا نقطعوا الشانطي ونكمل معاكم. علاش ضروري غيكون مفرشها من هنا اليوم غنسوق بك. وما غنسوق بك. صورة خليك دير. الكركات فين جايه راه. وكي دايره السي خالد. وقفها ايوا نتوما معايا نركبوا الباكاج ديالنا. اهلا بخير. لاباس عليك خلوده هاني؟ يلا خليكم معايا. واش كامل سوقتي؟ ايوا ريسوق وخالد شوفوا المناظر هنايا في الدكاله كي دايره الطبيعه. لا كينعشوك خلي تندورو نصور انت. ياك ينعشوك وفتيها. شو كاع ما سوقتي؟ ما غنسوق تحيد البلاصه الحفاري وغادا نسوق. ولا كنتي سواقه خصك تسوقي في الحفاري. عندنا بيرمي ما نسوقوش. هنا كاين الحفاري ياك خالد. باقا هي الطريق مسرحه. هاي هنا طريق كامل مسرح هنايا. الحق لي وغادا نسوق. لا خالد يلا سيري نيشانك. من هنا يلا دوري جري الفران. انا راه سمير عارف طريق راسو. سمير عياق لا يجي سمير خو ياك عياق. كيبغى الاخر ولا كيباقي مش واش هذا هو سمير وهذا هو سمير ياك. شرف مسكين ما مهلينش فيه. كل مره كنجي تركبوا طريق محفره مسكين بشويه عليه. سيرفي سوقي خلاص. والله اختي طريق محفره انا ما بقاش فيكم مسكين. وناعم مازالتي غادا بشويه. السي خالد اللي زلاب وين ورد صح. هذا شوفي تبارك الله بنتي عزرا كذا. شي الدنيا كي دايره بنتها. دابا نيشان هادشي. يلا سمير يلا ما تحشمناش. يلا بنتها قاعدي يلا سمير يلا. ايوا سير تمشي. اصك بشويه. ها
سوق شويه صيفور عيني يلا سمير يلا. هذاك الشيفور يشقلبنا. جدي خليني انا نسوق. لا لا انت ما بغيتيش تقلب عباد الله ولا والله لا خصني قاعد ما بقاش فيك مسكين. خصني نمشي صاحبي. يلا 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 السير تمشي. يلا سمير يلا ما بغيتش نضربو مسكين بقى فيا. لا ما تضربوش خالد ما تضربوش. تحرك شويه. شو معك خالد؟ اي هو بالك يتسنى تحيدني يلا ما حلف وعد. اشكون مسكين عطاه بالعصيه وي. وكان يقول لكم شي قال عليكم فرتك يكون فيها. نيشان وخد شي يجي مزعزع. شيفور ما تيدوش الله. الشيفور والكريس وحده. ها هو تيتخلص. سير قاعد يلا ناري خالد خصو غير فين مسكين يعطيه. هو ما غيتسنتش. يقتل العدو. نقرب دابا. راه يدار قدامك. عنك يلا عنك خويا. انا غادي عند شي واحد حالي الباديه. قال لك انا غادي عند خالد وعند شي. والله الا ريحه كتحمقني هذا الريحه كتحمقني. ريحه الباديه. إيه. السيجاره. يلا سمير يلا مسكين عيال عيسى مشى. عيال شيخ في البلاصه. خلينا ابو زعام تمتاني. يعيد تمعين كبير لا. كما تشوفوا حنا وصلنا دابا، حنا غادي ندخلوا ان شاء الله ونكمل معاكم. يلا خليكم معايا ما تغفلوش. تشوفوا حنا يلا وصلنا دابا بقينا دايرين الكسكروت نديرو كوطي ان شاء الله. نديرو الكسكروت وهانتوما معايا دوزو معايا داكشي اللي دوزنا سخون بطبوط. بقينا مساكن تيسخنوا تيطيبوا فيه باقي سخون وخليكم معانا.